السلام خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناة هبة أمين فلوج. كون جالسين اخوتي ما علينا ما بينا، حتى عيطت لينا خالتي وقالت لينا والو تجيو لعندنا، حتى حنا ماشي من العاجزين. نضنا هذاك الساعة لبسنا حوايجنا، انا جالسة كندينيكم في قليبات وكنبوسكم. هنايا خرجنا وانا غاده سابقاهم، فرحانة غاده وكنلعب في الزنقة. هانتوما خليكم معانا، غادي نشاركو معاكم كل شيء. احنا خوتي ركبنا في الطاكسي، انا غير جالسة كنتفرج في الشرجم. عجبتني خوتي مكناس بزاف، الناس ديالها ظريفين لا يعمرها دار، الناس ديال الجود والكرم. اللي متبعني شي واحد من مكناس يكتبها لي في التعاليق. خليكم معنا حتى نوصل ونرجع عندكم. احنا وصلنا حباباتي، انا غاده سابقاهم بقوة الفرحة، بغيت انا اللي ندخل الاولى للدار. انا كنقول لكم يلاهو يلاهو معانا. غير دخلنا ولقينا خالتي موجده لينا كاسكروت، غادي ناكل واحد شوية ونوض نلعب. حنا جالسة كنلعب وما قداني وفرحه. وهنا اخوتي غادي يسالي الفيديو ديال اليوم، حتى غدا ان شاء الله ونرجعو معاكم. وما تنساوش ديروا لايك وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم اي جديد. نتوما الاولين.